السلام عليكم. فوائد زيت الزيتون للكحة متعددة ومهمة، وهو من أفضل وأهم العلاجات للكحة وأمراض الجهاز التنفسي ككل، وهو من العلاجات المعروفة منذ القدم في الطب الشعبي، وما زال الكثيرين يفضلون استخدامه للعلاج خوفا من أدوية الكحة، ولأن زيت الزيتون إذا استخدم في العلاج فإن ليس له آثار جانبية. وكما نعلم أن للزيت الزيتون عدة فوائد، ومن بينها يهدئ من السعال، يعالج مسببات الكحة المرضية. زيت الزيتون كذلك هو مضاد للالتهابات، ويساعد الجسم على التخلص من البلغم، ويساعد على توسيع الشعب الهوائية، وكذلك يحسن من عملية التنفس. لدينا 3 طرق لاستخدام زيت الزيتون في علاج الكحة. الطريقة الأولى: أولاً نقوم بتدفئة زيت الزيتون على النار قليلاً، ثم تطبيقه على منطقة الصدر يومياً قبل النوم مع ارتداء ملابس خفيفة، وتكرر العملية حتى الشعور بالتحسن. الطريقة الثانية: مزج ربع كوب من عصير الليمون مع ربع كوب من العسل مع نصف كوب من زيت الزيتون، وتؤخذ ملعقة كبيرة من الخلطة قبل الوجبات الرئيسية بساعة، وتكرر حتى الشعور بالتحسن. الطريقة الثالثة وهي تناول ملعقة صغيرة من زيت الزيتون على الريق يوميا في الصباح ولمدة 3 أيام. مع السلامة.